كاينه هاد الطريقة هذه باستعمال Comet. كاينه واحد الطريقة اخرى باستعمال ChatGPT. غادي نمشي نتكونيكتا مثلا، غادي نمشي مثلا نحل المتصفح كروم عادي مثلا، ماشي Comet هاد النوبه. تقدر ديرو حتى في Comet ماشي مشكل، حنا غنديروه في متصفح اخر كروم غير باش نبين لك بانك تقدر ديرو في بزاف ديال les navigateurs مختلفين. donc غنجي هنا مثلا غادي ندير غادي نكتب هنايا web ChatGPT application app، نكتب هذا الرابط هذا. اذا غادي يقول لي نزيد واحد plugin اللي هو هذا add to Chrome it's free. كتكليكي على هاد البوطونه هذه، من بعد انا حيت déjà مانستاليه، ملي كتكليكي عليها كتانستاليه كيتزاد لك واحد ال plugin هنايا سميتو ويب شات جي بي تي. شات جي بي تي هو هذا. اذا باش كتفتحو بهاد الايقونه هذه، هنا كتقدر ديكزاكتيفيه ولا كتاكتيفيه، كتيبانغليه. هنا كتحيد l'épinglement، يعني ما كيبانش لك الفوق. الا بغيتي تيبانغلي كتكليكي على هذه، ها هو كيبان ليا الفوق. اذا غنكليكي عليه هنا كيعطيني واحد المتصفح هكا. هنا مثلا شنو نقدر ندير كيف الطريقة تاع قبيلة، غادي نمشي مثلا شي site. هاد النوبة غادي تقدر مثلا نمشي شي site مثلا بالفرنسيه le 360 مثلا. نمشي لاي مقال بغيت، نمشي مثلا المقال يكون politique مثلا. غادي نقدر ناخذ شي مقال اللي مثلا كان انا مهتم به. مثلا نقدر ناخذ هذا المقال هذا، ناخذ الرابط ديالو، نجي لهنا نفتح هذا المتصفح اللي هذاك في وسط هذاك الكرون، هذاك l'extension اللي درت. هنا نكتب ليه مثلا résume-moi cette page en arabe. اذا الان غادي نقوم بتلخيص الموقع بالعربية. اذا ها هو كي كتلاحظ هنا المقال فيه بزاف ديال نقولوا ديال يقدر يكون فيه الاشهارات، يقدروا فيه مسائل اخرى اللي انت ما غادي تفيدكش. هنا كتلقى التلخيص ديال المقال ديالك.